يا مساء الفل والياسمين على احلى متابعين، وحشتوني جدا جدا جدا. كل سنه وانتم طيبين. يلا بينا كده النهارده نعمل السمسميه والفوليه بطريقه سهله وبسيطه وطعم زي العسل. شايفين القرمشه؟ بجد تحفه. مقرمشه وهشه في نفس الوقت. شايفين عامله ازاي؟ بجد طعمها تحفه، احلى من الجاهز مليون مره. شايفين مقرمشه ازاي؟ اعملوها بطريقتي هتعجبكم جدا جدا جدا. يلا لايك كده للفيديو، واكتبوا كومنت حلو كده شجعوني فيه، وقولوا لي ايه رايكم، وكمان اكتبوا لي عايزين وصفات ايه وحلويات ايه تتعمل المره الجايه. يلا بينا. معانا كده طاسه على النار او صينيه او حله المتوفر عندي. نضيف فيها ايه؟ نص كوبايه سكر وربع كوبايه ميه. تمام. المقدار ده مقدار صغير، عايزه تضاعفي الكميه تقللي زي ما تحبي. هنقلب كده ونضيف كده رشة ملح ليمون. دي بتديها طعم حلو، تاكلي كده ما تشبعيش من كتر طعمها الحلو. ما تخليش نفسك كده تموع وتبقي تاكلي حته ومش عايزه تكملي، لا. سنه ملح الليمون دي بتديها طعم حلو قوي، وتديها قرمشه وتحفظها كده زي ما هي. هنسيبها لغايه ما تكرمل وتاخد اللون اللي هو الذهبي الفاتح، مش عايزينها تغمق. ونروح ننزل عليها كده بكوبايه سوداني يكون متحمص ولسه دافي، يعني ما ننزلش عليه يكون بارد عشان ايه ما يكلكعش. تمام. تكون ايه لسه دافي. ونقلب كده تقلبتين ونروح طافين على طول. نيجي كده في كيس تلاجة مدهون كده بزيت، وننزل كده بالفولية بتاعتنا. شايفين اللون بتاعها عامل ازاي؟ لا هو محروق ولا مكرمل زيادة، لون مظبوط، يبقى لون ذهبي فاتح عشان يبقى طعمها مظبوط. ونفردها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، ونسويها واحده واحده عشان هي سخنه. لما ننزل بيها لازم تكون سخنه، ما نسيبهاش عشان ما تجمدش. اهو زي ما انتوا شايفين انا ماشيه معاكم خطوه بخطوه بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده انا جبت الفراده كده افردها السمك اللي انتوا عايزينه. عايزينها مرتفعه تمام، عايزينها السمك رفيع زي ما تحبوا، والحجم اللي انتوا عايزينه. انا هسويها وهفردها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو، عشان تبقى ايه مظبوطه. بعد ما سويناها بالشكل ده نجيب كده سكينه ونقطعها الحجم اللي احنا عايزينه. لازم وهي ايه لسه سخنه عشان ايه ما تجمدش ومش هنعرف نقطعها. اهو هسيبها كده على جنب. يلا بينا ايه نعمل السمسميه نفس المقدار، نص كوبايه سكر وربع كوبايه ميه. اهو نفس الكوبايه اللي هتعايري بيها السكر، هتعايري بيها الميه، هتعايري بيها ايه السوداني او الحمص او اي نوع مكسرات هتعمليه. وهسيبهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده نفس الطريقه. وبرضو هنزل كده برشه من ملح الليمون. تمام. وهسيبهم يغلوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده لغايه ما يكرملوا كرمله اللون الفاتح اهو. شايفين دي الدرجه اللي احنا عايزينها، يبقى لون ذهبي فاتح قوي. في الوقت ده هيبقى معانا كوبايه سمسم برضو محمصينها. تمام. وكمان دافيه، ما تبقاش برضو ساقعه، يعني ما تبقاش بارده، لا لما بتبقى دافيه بتديها شاشه وطعم حلو وما تكلكعش، تبقى ناعمه. تمام. وهنقلبها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده.
هنطفي وناخد كده بنفس الايه، نفس الطريقة، كيس تلاجة مدهون بزيت زي ما انتم شايفين كده، وينزل برضو بالخليط عليه، وهفرد. انا دهنت ايدي هنا بالزيت عشان ما يلزقش زي ما انتم شايفين كده. هنا النشابه ما نفعتش بسبب الايه، ان انا حطيتها في صينيه عاليه، الجناب بتاعتها عاليه شويه. اهو هفردها كده واسويها من الجناب. اهو زي ما انتم شايفين كده هسويها بالشكل اللي انتم شايفينه ده، واعملها السمك اللي انا عايزاه، سواء عاليه او رهيفه زي ما تحبي، وتقطعيها التقطيعه اللي انت عايزاها. الكلام ده بيمشي على الفوليه وعلى الحمصيه وعلى السمسميه. يعني بصي اي نوع مكسرات هتعمليه بالطريقه دي، هي الطريقه واحده يمشي معاكي بكل المكسرات. اكتبوا لي في الكومنتات عايزين نعمل ايه حلويات معاكم، وانا عيوني ليكم. هسويها كده ونظبطها. وهنا سبتها يعني سبتها ساعتين زي ما انتم شايفين، ده شكلها بعد ايه، بعد ساعتين. شايفين الجمال بجد، طالعه تحفه، وطعمها صدقوني احلى من الجاهز مليون مره. طبعا انا عاملاها شرايح كبيره زي ما انتم شايفين، ممكن تقللي تكتري تعمليها مكعبات صغيره مربعه زي ما تحبي. اهو شايفين الجمال. اعمليها بدل ما تشتريها بالغالي، بجد بجد الاسعار بقى مبالغ فيها. جربوا الطريقه دي وادعولي، ما تنسوش كده تشجعوني بكومنت وتشيروا الفيديو لكل حبايبكم واصحابكم. كل سنه وانتم طيبين. باي باي.